المسار شنو هو عباره عن منظومه اللي مجموعه فيها مجموعه ديال البرامج الكيميائيه اللي الاداره كتشتغل بها منذ 2003. طبعا تم التجميع باش نخرجوا بمنظومه اللي كتسهل العمل الاداري على مستوى المؤسسات التعليميه العموميه والخصوصيه على السواء. بالنسبه بدينا بالاشتغال في مسار منذ شهر 4 2013 لان مسار فيها بعض المكونات، وكانت البدايه طبعا بدينا بالتلاميذ مسك باش تكون عندنا قاعده المعطيات ديال التلاميذ تكون كامله بجميع المؤسسات التعليميه، وتكون قاعده اقليميه جهويه ووطنيه. من بعد هذا المكون الاول ديال المسار. المكون الثاني ديال المسار كيهم التقييم، يعني كل ما يتعلق بنقط المراقبه المستمره والامتحانات الموحده. بدينا في الاشتغال في المكون الثاني في شهر 12 2013. فعلا كانت شويه ديال صعوبه في البدايه، ولكن بما اننا كنشتغلوا بالتدرج بالنسبه للمسار فعلا كانت مراجعات واشتغلنا، والان راحنا تقريبا في 100% بالنسبه لبينات النقط ديال التلاميذ تستخرجوا من المسار وتسلموهم التلاميذ، وكانت اللقاءات التواصليه على مستوى المؤسسات. بالنسبه للامكانيات ولوج تلاميذ او ذويهم لمسار لمراقبه او لمعاينه النقاط ديال التلام، او لمعاينه الغياب ديال التلام، او لمعاينه الاساتذه اللي كيدرسوا التلميذ وفين واصلين الى اخره. هذه العمليه هي فعلا غتكون ولكن جايه في الايام القليله القادمه. كاين مكون ثالث ورابع، مثلا على سبيل المثال بالنسبه للغياب ديال التلام، هذا هو المكون الثالث. اذا غادي تشتغل فيه الوزاره على اساس انه بالنسبه لمسار خدمات اللي كيهم الدخول ديال اولياء التلاميذ المعاينه النقاط ديالهم في المسار غادي يتم، ولكن في وقت لاحق ان شاء الله. دابا في الوقت الراهن يعني اليوم لا يمكن، لان باقي ما تفتحش مسار خدمه اللي كيمكن من هذه العمليه هذه. بالنسبه في الاشتغال في مسار تم الاعتماد على التجارب السابقه في البرامج السابقه، لان كانت برامج سابقه ومنها اللي فشل كومبليتمون ومنها اللي فيه تعثر. فاش تكون فريق وطني الوضع المسار طرحت فيه معالجه تلك المشاكل السابقه. ومسار كيمكن نشتغلوا في مسار بثلاثه ديال الطرق، اما بالانترنت، اذا تعذر ذلك كيمن نشتغلوا بطريقه ديال اوفلاين بمعنى لا بلاتفورم ديال المسار كنخدمها في البيسي في الانترنت، كنديبرونشا من الانترنت ونمشي حتى نطلع للمؤسسه الا واخا تكون في منطقه نائيه، ونشتغل في المود اوفلاين حتى نسالي نرجع للبلاصه اللي فيها الانترنت كندير التحديث وكاني اشتغلت بالانترنت منذ البدايه. المعلومات كتبادل مع السيرفر المركزي ديال الوزاره. طريقه اخرى هو انه بطلب من المديرين اللي مشاركين اللي كينتميوا للجنه الوطنيه لقطاع المسار، بالنسبه كان حل ثالث وهو الاشتغال ببرنامج اكسل، بمعنى كيمكن بار انترنت نتيليشارجي دي فيشيي ديال اكسل تم التعبئه ديالهم ونشتغل عليهم حتى نكمل، ويمكن باستيراد ديال المعطيات للمسار بار انترنت، وكانت كتولي عندي المعطيات وكان اشتغلت بار انترنت منذ البدايه. اذا هذيك الحلول اللي توضعات واللي مكنت فعلا من انجاح هذا الاشتغال بمسار في وقت قياسي، لان المكون الاول فعلا كان كيطلب مده طويله وتم في وقت يعني اللي كان سمح ان ندوزو للمكون الثاني. والمكون الثاني الان يعني وصلنا مرحله ديال تقريبا 100%،
الوقت اللي كنا كنعتقدوا اننا لن نتمكن، وفعلا تمكنا بفضل الميزات اللي كاينه في المسار دابا اللي كتخالفوا على البرامج السابقه. مسار يهم جميع المؤسسات التعليميه، لان الغرض من بين الاهداف ديال المسار هو اولا التوحيد، ثانيا هو تكون عندنا قاعده معطيات وطنيه ديال التلامذه، ما يمكنش يكون استثناء ديال فئه من الفئات. اذا جميع المؤسسات المعنيه معنيه بمسار خصوصيه وعموميه. بالنسبه للاطر الاداريه باش نهضر على الاداره بعدا والاساتذه، بالامكان، لان بالنسبه للوزاره الطريقه ديال وجه المسار بالنسبه للاساتذه والاداره، الطريقه ديال الاشتغال دخول المسار كيكون يعني بواحد بريد الكتروني اللي الوزاره حددته لجميع الموظفين ديالها، هو اللي هو تعليم بويما. بالنسبه ديال التلامذ الان يعني باقي الامور ما واضحاش، ولكن الا خدينا بحال لوكا ديال البكالوريا السنوات الماضيه كان عندهم الكونت تعليم بويما. اذا واش غيدخل الكونت تعليم بويما او لا بالرمز اللي كيعطيهم المسار او لا بالبطاقه الوطنيه ديال الوالي او كذا الى اخره اللي كتكون في المسار. اذا لحد الان بما اننا مازال ما كندخلوش لمسار خدمه، اذا مازال الامور ما واضحاش. اذا غتوضح في وقت لاحق ان شاء الله. النقاط اون فوا كيكون المسك ديالها، كيكمل المسك كيحضر الاستاذ مع الاداره كيستخرجوا النقاط، كتكون المراجعه ديالها حضور يعني بمشاركه الاساتذه، غير كيتم المراقبه ديالها بان صحيحه، تتحمل الاداره المسؤوليه ديالها وتصادق على الوثيقه اللي خرجت، كتخرج وثيقه والاستاذ يتحمل مسؤوليته ويصادق على الوثيقه اللي خرجت، ويتم اقفال. كاين امكانيه ديال الاقفال ديال المستويات في مسار، غير كنقفلوا حتى واحد ما عنده الحق يحل، لا مؤسسه ولا مدير ولا استاذ ولا اكاديميه، حتى واحد ما عنده الحق يحل الا تبين خطا وخطا ثابت وبوثائق مضبوطه، عاد كيمكن يكون تدار طلب للاكاديميه باش يمكن او نبوض الاكاديميه تصحح الخطا. بالنسبه للمسار كيسمح لنا كنيابه كاكاديميه كوزاره اننا تكون، لان فيه اللي مزيود فيه كاين نفس ديال النقاط، وفيه لوحات ديال طابلو دغور، لوحات ديال القياده، لوحات القياده على مستوى المؤسسه، على مستوى النيابه، على مستوى الاكاديميه، على مستوى الوزاره. دونك حنا على مستوى النيابه كيمكن دابا غير يتسالاو النقاط وغادي يتسد، اون فوا كيتسد كيمكن حنا نديروا واحد المراقبه صغيره. شكون هي المراقبه هذه؟ كيمكن نحدد مثلا دابا النقاط ما بين 15 و 20، وكنشوفوا شكون هو الاستاذ اللي عنده اكبر عدد ديال الكلام في دوك النقاط. بالنسبه للاخر يمكن نشوفوا مثلا ما بين 0 و 5، ونشوفوا شكون هو الاستاذ اللي عنده شنو الكلام وشنو الاستاذ اللي عاطي دوك النقاط ما بين 0 و 5. اذا بهذا الطابور هذا كيمكن لنا اننا نتبعوا واش كيتم تطبيق المثلث ولا لا، ومن هنا كيتدخل ديال المفتش ديال المؤسسه الى اخره لمعالجه ما يمكن معالجته، خصوصا بالنسبه للخصوصي، لان الا كان النقاط مرفوعين راه غادي يولي كيبان على مستوى النيابه وعلى مستوى الاكاديميه وعلى مستوى الوزاره. بالنسبه للقضيه ديال الارشيف، اولا بعد بالنسبه للمسار ديال حمايه خاصه، هذه بعدا الاولى، بمعنى كانت محاولات ولكن بات بالفشل، فهمتني، وكان شي طرق اخرى ديال المراوغه، ولكن لحد الان ما كاينش اللي يقدر يدخل ولا اظن، لان قلت لك الطريقه اللي تدارت كيخدم بواحد البرنامج وهو جد حساس، واللي ادنى مشكل كيتحبس. دابا انا عندي في البيسي اخر في سامبل فيروس راه حبس ما كيخدمش ليا مسار،
دونك اي واحد كيقدر يدخل كيتحبس هذاك البرنامج وكيحبس. دونك كاينه بعدا حمايه. هذا الجانب الاول. القضيه ديال الارشيف بالنسبه للاخر، بالنسبه لي باز محميين، ولو يمشي ولو تتحبس مسار لا باز راه كاينه. لا باز كيمكن ترجع. ونفرضوا دابا نمشي معاك انا في ذاك الجانب كاع، الجانب السلبي كاع، ان كاع نفرضوا كاع تقاس. لا باز كاين بالنسبه للاخر، بالنسبه للسيرفر سنترال لا باز ديالو كامله وكذا، وسنترال محميه.